هلا صار وقت نرجع ونعيد سوا انا وعبدو كل اللي خلقانين بمثل هالنهار 24 اب. عبدو من جديد صباح الخير. صباح الخير. المعايده الا معك صراحة. اكيد بدنا نقول صباح الخير لكل اللي انضموا لنا كمان هلا وعيوا مأخرين او اجت لعندهم الكهرباء هلا او صار الانترنت هلا. بدنا نقول happy birthday لكل مواليد 24 اب بينعاد عليكم. في البداية بدنا نقول happy birthday لشربل ضو والين اسمر. ايضا happy birthday لاليز داغر والممثله سهى كيقانو، happy birthday. كمان بدنا نقول happy birthday لبولين بستاني وسينتيا عزار. ايضا happy birthday لشادي تنوري وجوزيف مخلوف، وايضا بدي اعيد نادين عبد النور happy birthday، ورولا ابو زيد زميلتنا كمان happy birthday، شارل ابي نادر وسمر سابا وحياة مرشد happy birthday. عبال مي لكل اللي خلقانين بمثل هالنهار 24 اب، وان شاء الله ايامكم تكون رائعة جدا.